أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاء ثاء نون نون ياء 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 باء ألف باء ألف نون ألف نون ألف تاء ألف تاء ألف يا ألف يا ألف يا ألف ثاء ألف ثاء ألف باسين باسين ياسين ياسين نون سين نون سين تاسين تاسين ثاسين ثاسين ثاجيم ثاجيم تاحا تاحا نون خا نون خا يا حا يا حا باجيم باجيم يا ميم يا ميم با ميم با ميم نون ميم نون ميم تا ميم تا ميم ثا ميم ثا ميم
बाया बाया या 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 नून या नून या ता या ता या सा या सा या नून बा लाम नून बा लाम नून बा लाम ता नून लाम ता नून लाम। अगले सबक के लिए इंशाअल्लाह फिर हाज़िर हो जाएंगे। इसको सही तरीके से याद कर ले। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।